يا رئيس الوزراء، رحمة للعباس سوي الكهرباء. الكهرباء لعبت نفسي، لو تطب الظهر عندنا تشوفها مجطلة الوادم كأنها تبسي، وعند واحد من اخوتي لو تشوفها تقول من قد الحرارة كأنه عبسي. المشكلة انا بابوي، المشكلة انا بابوي تدري بي حج كبير يعني قاعد الحج خبرنا الحقيقة كل ربع ساعة وسألنا على التقاعد. هاي زين شوف حاله شلون من تطفى القوة وهي شرجو واقفة وماكو مولد، يعني من قد الحرارة شوف حجينا التوه، وين أهل الرحم صاح رحمة للعباس شغلوا للهوى، بعد ما أصبر ثواني وأنا وأمي وكل أخوتي نهف قمنا بالصواني، الما يهفي يدق له تنكي، وأنا شغله بطلته واشتغل للحج بنك. انت شوف شلون عيشه، انت شوف شلون عيشه، بس اروح شوية غاد صاح حجينا بعد شو نقص ريشه، وطاح متني من التهف وطلع بعيونه حمار، نو فوق الضيم كله يقول هذا الهوى حار. قلت له قابل سبلتاني، انت ما تشوف المصيبة قاعد نهف بصواني، شلون اشد بظهره حلفه واحط water pump.